RMS تايتانيك. تعتبر سفينة تايتانيك واحدة من أكبر وأعظم الأجسام المتحركة اللي صنعت بعصرها. بدأ العمل على بناء السفينة من قبل شركة وايت ستار لاين بمدينة بلفاست الواقعة في إيرلندا المعروفة حاليا إيرلندا الشمالية، واستمرت عملية الإنشاء والتأسيس مدة أكثر من عامين ليكتمل بناء السفينة العظيمة أخيرا في 1912. وبلغت التكلفة الكاملة لبناء السفينة ما يقارب 7.5 مليون دولار. يصل طول السفينة إلى 270 متر ويبلغ ارتفاعها أكثر من 28. احتوى هذا البناء العظيم على 10 طوابق و3 محركات ضخمة تعمل من خلال احتراق الفحم. بدأت سفينة تايتانيك رحلتها الأولى من مدينة ساوثامبتون في إنجلترا نحو فرنسا ومدينة كوينزتاون وإيرلندا، ثم اتجهت إلى الغرب نحو مدينة نيويورك. حملت السفينة على متنها 1317 راكب و885 من أفراد الطاقم. لم يكن جميع الركاب من طبقة الأثرياء، بل كانوا من بينهم عدد من المهاجرين من إيرلندا وألمانيا وبعض المناطق الأخرى. انتهت رحلة السفينة العظيمة بحادث مأساوي أدى إلى وفاة 1514 شخص بسبب اصطدامها بجبل جليدي في شمال المحيط الأطلسي. بدأت السفينة تايتانيك رحلتها في الأول من 10 أبريل من 1912، حيث انطلقت من مدينة ساوثامبتون في إنجلترا متجهة إلى مدينة نيويورك في الولايات المتحدة الأمريكية. وأثناء الرحلة لقى طاقم السفينة تحذيرات عبر الراديو اللاسلكي بوجود جبال جليدية بالقرب من السفينة، مما دفع قبطان السفينة لتغيير المسار إلى الجنوب مع إبقاء السرعة مثل ما هي 22 عقدة. واعتقد الطاقم أن باستطاعتهم تفادي الاصطدام بالجبل الجليدي بملاحظة التغير بحركة المياه عند الاقتراب منه، إلا أنهم لم يستطيعوا تحقيق ذلك بسبب هدوء المياه في تلك الليلة. وفجأة شافوا جبل جليدي بالقرب من جزيرة نيوفاوندلاند في كندا، وبسبب السرعة العالية لم يتمكن القبطان من تغيير المسار. اصطدم الجزء الأيمن من السفينة بالجبل الجليدي وأدى الاصطدام إلى تلف كبير في أجزاء السفينة، وتسربت مياه البحر داخل السفينة. وعلى الرغم من الاعتقاد السائد بأن السفينة غير قابلة للغرق، إلا أنها غرقت بعد ساعات فقط من الاصطدام، حيث أن تصميم السفينة المتطور آنذاك واحتوائها على عدد من المقصورات اللي تمنع تسرب الماء للداخل لإنقاذ السفينة من الغرق. كيف صار تسلسل أحداث الغرق؟ تسلسل أحداث غرق التايتانيك: اصطدمت سفينة التايتانيك بالجبل الجليدي عند الساعة 11:40، وبدأت الأحداث المأساوية لغرق السفينة بعد دقائق معدودة من الاصطدام، حيث بدأت كميات كبيرة من المياه تتسرب إلى داخل السفينة، مما أدى إلى طفو 5 من الأعمدة المائية في السفينة، والبالغ عددها 16 عمود. وبناء على ذلك قرر مهندس السفينة آنذاك بأن السفينة ستغرق قريب. أصدر كابتن السفينة إدوارد جي سميث أوامر بإنزال مراكب النجاة لإنقاذ الركاب، وتم إطلاق أول مركب محمل بالأطفال والنساء بعد 10 دقائق من وقت إصدار الأمر، حيث تم إطلاق 18 قارب نجاة من أصل 20 قارب متبقيا على السفينة. وبدأت مقدمة السفينة تنغمر بالمياه، وبدأ الجزء الخلفي من السفينة بالارتفاع والخروج من الماء، وحل الظلام في السفينة بسبب انطفاء أضوائها. تخيل الموقف فقط وياي. أدى ارتفاع الكبير في الجزء الخلفي من السفينة وزيادة الضغط عليها إلى انقسام السفينة إلى قسمين. حدث هذا الانقسام بين المدخنتين الثالثة والرابعة، حيث انشطرت السفينة إلى نصفين. بعد أن انشطرت السفينة إلى نصفين، بدأ الجزء المقدمة بالاختفاء تدريجيا ليصبح تحت الماء، وبقي الجزء الخلفي طافيا فوق الماء، إلى أن غمرت المياه الغرف الخاصة بالماكينات، وفقدت المؤخرة توازنها، مما أدى إلى هبوط المرساة نحو قاع البحر في الساعة 2 بعد منتصف الليل و22 دقيقة إلى الساعة 2:24. هبط الجزء الأمامي من السفينة نحو القاع بسرعة تتراوح بين 40 إلى 64 كيلومتر بالساعة. أما الجزء الخلفي من السفينة هبط نحو الأسفل بسرعة 96 كيلومتر ليرتطم أخيرا بالقاع عند عمق 2000 قدم بعيدا عن المقدم. بعد هذه الحادثة المؤلمة المأساوية والنتائج الكارثية، ظهرت الحاجة أنه لازم يعرفون الأسباب الحقيقية اللي أدت لغرق السفينة. تولت أمريكا وبريطانيا مسؤولية التحقيق في ملابسات الحادث. أجريت مقابلات مع 80 شخص من الناجين، وقال أحد الناجين أن قبطان السفينة سميث لم يقلل من سرعة السفينة رغم وجود تحذيرات بوجود جبل جليدي. وركاب السفينة أصيبوا بحالة من الهلع والارتباك، وتم توزيع قوارب النجاة بصورة عشوائية وغير منظمة. وانتقدت التحقيقات الأمريكية الإجراءات المتسرعة لمجلس التجارة البريطاني وتساهل بالتنظيم، وتوصلوا أن السبب الرئيسي اللي أدى لاصطدام السفينة هو عدم قيام كابتن السفينة بإبطاء السرعة، وحدث هذا الاصطدام. أما التحقيقات البريطانية
وقد بدأت في أيار مايو عام 1912، وتوصلوا من خلال التحقيق أن اصطدام السفينة كان بسبب السرعة الكبيرة اللي كانت تسير فيها.